ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل سبحان الله. ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل سبحان الله. ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. سبحان الله. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فاصل لربك وانحر. سبحان الله. إن شانئك